اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ يا احلى متابعين في الدنيا. النهارده بقى هنعمل مشروب رمضاني حلو جدا، احنا كنا بنجيبه من تحت. هنعمل النهارده الصوبيا بطريقه سهله جدا وبسيطه وسهله قوي، مكوناتها حلوه قوي. مكوناتي ايه بقى؟ مكوناتي نص كوبايه من كريم شانتيه، نص كوبايه من لبن البودر، نص كوبايه من جوز الهند. ماشي، احنا دلوقتي هنطحنه مع بعض. كوبايه سكر، معلقتين كبار من النشا، ظرفين من الفانيليا البودر. ماشي، هنعمل ايه دلوقتي بقى مع بعض يا بنات؟ اول حاجه هنعملها مع بعض، احنا عايزين نطحن مع بعض جوز الهند. طب لو احنا حطيناه كده في الكبه هيكلكع، لان جوز الهند بينزل الزيوت بتاعته. طب انا مش عايزاه يكلكع ولا ينزل الزيوت بتاعته، انا عايزه احتفظ بيها عشان تدي بقى قوام بقى وريحه كده للصوبيا بتاعتي. اعمل ايه؟ احط جوز الهند ومعاه النشا، معلقتين النشا الكبار اللي احنا هنحطهم اصلا في الصوبيا، هنضربهم مع جوز الهند. ماشي سهل وبسيط ومفيهوش اي حاجه خالص يا حبايبي. على الاقل انت حاجه عاملاها في البيت، معلش انت بتروحي تجيبي من بره معلقتين شوفي بكام، انما انت تعملي برطمان محترم حلو في البيت تعمله وقت ما انت عايزه، وغير ما طعمه غير بتاع بره. نضرب بقى كده مع بعض كده. انا عايزه جوز الهند بتاعي بودر، مش عايزاه مجروش، عايزاه بودر. نيجي كده اما نشوف بقى كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا اهو بيتطحن، بصوا اهو بيتطحن، بصوا مش ماسك في بعض اهو، شايفاه اهو. هكمل طحن فيه بقى، هكمل طحن فيه وارجع لكم اهو يا بنات. انا طحنت هنا الجوز الهند، طحنته، فضلت اطحن فيه لحد ما بقى بودر كده وايه، ونخلته بالمنخل عشان يبقى بالشكل الحلو الجميل ده. ماشي، بودر خالص مش مخرز ولا اي حاجه، بودر. وهنا السكر بتاعي كنت انا جايباه من الكيس على طول على الوصفه، لا انا طحنته ونخلته برده. ماشي يا حبايبي. طب احنا هنطبق بقى الحاجات الحلوه دي ازاي؟ بصي يا ست البنات، هنحط جوز الهند على السكر اهو، نحط اللبن البودر، احط كريم شانتيه اللي هو الخام اللي من غير سكر، احط كمان ظرفين الفانيليا. تشمي بقى الروايح بقى واشربي احلى صوبيا ممكن تعمليها في البيت. حابه اللي احنا عملناهم دول بسم الله ما شاء الله يعملوا برطمان محترم. طبعا هنا في الوصفه دي ما ينفعش خالص الفانيليا السايله، لازم فانيليا يا بنات باودر. هنقلب بقى كل الكلام الحلو ده كده كده مع بعض. اللهم بارك. وصفه منعشه جميله، وهنعمل منها دلوقتي وهتشوفي بقى الحلاوه بتاعت ايه، بتاعت الصوبيا بتاعتنا اهوت. قلبناها كده كله كده مع بعضه. حط لايك واشتراك. معاذ بيقول لكم حطوا اللايك والاشتراك، وكل سنه وانتم طيبين. يا حبايبي سهل وبسيط ومفيهوش اي حاجه خالص. شوفي انت بقى لو رحتي عند الراجل وجبتي الكميه دي، شوفي هتجيبيها بكام. لو جبتي كل كام يوم كده من كل حاجه ب10 جنيه هتعملي لي برطمان حلو. بصوا اهو تحفه، بصوا تحفه ولا ريحتها ما اقولكوش بقى. في نفس الكبه اللي احنا عملنا فيها طحنا فيها الحاجه هنعمل فيها الصوص. ماشي، انا بسهل عليك خالص اهو. في نفس الكبه انا هنا جايبه لبن اهوت ساقع، اللبن معايا ساقع اهو.
هي بتبقى جميله باللبن الصراحه. احط عليها كمان كوبايه ميه. بس دي كده هنحتاج كده نعمل في الخلاط. دلوقتي بقى هنعمل بقى كده في شفشق الخلاط. حطينا كده يعتبر يجي نص كيلو من اللبن على ميه. مش هنحط واحده 2 او 3 معالق. ماشي. هنحط كده هنضرب بقى كده ونشوف السكر بتاعه. عايز سكر نحط، ما عادش خلاص. نوصلها كده بقى بالمشوره. بصوا عملت فوم حلو ازاي. ده من الكريمه اللي احنا حاطينها، كريم شانتيه. بقى كده ندوق نشوف بقى عايزه كده سكر ولا ايه. عايزه سكر هنحط لها بصي سكر، معلقتين من السكر، 3 معالق من السكر. اهو يا بنات. ونضرب بقى. كده بقى ما نصب مع بعض الصوبيا بتاعتنا. بصوا بسم الله ما شاء الله. اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. تحفه. حاجه كده تحفه تحفه تحفه. نعبي بقى كده مع بعض كده الصوبيا بتاعتنا. عايزه اقول لكم وهميه حلوه جدا. هنعمل مع بعض ان شاء الله مشروبات تاني رمضان. تحفه تحفه تحفه. لو عجبتك بقى الوصفه بتاعت النهارده ما تنسيش في اللايك والشير والاشتراك في القناه يا حبيبتي. تحفه تحفه تحفه. اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. حاجه كده جميله جدا. تبقى حلوه قوي كده على سفرتك كده في رمضان. تحفه. تعالوا بقى اما ندوق كده. والله العظيم وهمية. اللهم بارك اللهم بارك. تحفه تحفه تحفه. لو عجبتك الحلقه بتاعتي ما تنسينيش لايك وشير واشتراك في القناه. استنيني ان شاء الله في الحلقه الجايه. باي باي.